السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديد على القناه ديالي. مرحبا بالناس الجداد والقدام، كنقول لكم دائما شكرا على الوفاء ديالكم. هاد لا فيديو ان شاء الله غادي تكون انبوكسينغ ديال لي زاكسيسوار ديال الكاميرا جو برو. الوغ كيما وعدتكم في لا فيديو ديال الكاميرا جو برو اللي بارطاجيتها معكم، غادي نبارطاجي معكم ميم لي زاكسيسوار اللي كومونديتهم و لو سيت منين خديتهم لو بري. وغادي نبارطاجي معكم aussi في هاد لا فيديو كيلكو كونساي كي ديروا تاخذوهم دي سيت انترناسيونال دي سيت ازياتيك وتاخذوهم تاخذوا دي زارتيكل بدي بري اللي رخاص ولا ليفريزون تكون غراتويت. دونك هادشي كامل غادي تكتشفوه في هاد لا فيديو. ودابا غادي ننتقلوا باش نحلوا هاد لو كولي اللي وصلني ونبارطاجي معكم كاع شنو فيه. وبيان سور غادي نقول لكم اي اكسسوار اللي من كيفيت. دونك هادشي كامل تابعوا معايا لا فيديو باش تكتشفوه وخليكم معايا. بالنسبه لي زانفورماسيون ديال هاد لو بتي ساك او هاد لا بتيت فاليز، دونك فانا خديتهم لو سيت ازياتيك علي اكسبريس، خديتهم بواحد لو بري ديال $35. جي ديسيدي انني ناخذ لو بري طالع هذاك عند هذاك لو فوندور حيت فيه الجميع لي زاكسيسوار. اضطريت انني ما ناخذش شاك بياس بوحدها حيت غادي نلقى مكتر، وانما خديت لونسومبل ديال الكاميرا جو برو كامل وغادي نبارطاجيه معكم شاك بياس شنو كدير، لي زافونتاج ديالها. دونك هادشي كامل غادي نكتشفوا في هاد لا فيديو ان شاء الله. وبغيت نعطيكم كيلكو كونساي انكم كي ديروا من تكونوا بيان سور تكومونتيو في ان سيت انترناسيونال ولا ازياتيك. اول حاجه شوفوها هي لي كومونتير وشوفوا بيان سور شوفوا هذوك العلامات او لا يعني لا نوت ديال لو فوندور واش مزيانه ولا ماشي مزيانه. دونك هادو كيساعدوا انك تلقى دي فوندور فيابل، وكاين دي فوندور اللي فريمون كتخلص فلوسك وما كيوصلوش الحوايج. دونك حاولوا انكم تفاداو هاد الجانب هذا. وكما قلت لكم لا ليفريزون غراتويت في اي سيت، خصك غير تكوشي واحد لاكاس اللي فيها ليفريزون غراتويت، تما غادي يخرجوك جميع لي زارتيكل اللي فيهم ليكسبيديسيون ديال لي زارتيكل كتكون باطل وكيوصلك حتى للدار بيان سور. والمده داكشي على حساب كما نقولوا على حساب الفوندور فوقاش كيصيفط الحوايج. دونك كتستغرق المده ما بين 20 يوم حتى شهرين. دونك نتايا وزهرك مع الفوندور اللي كومونديت منه. وغادي نخليكم في لا بار دانفو لي ليان اللي خديت منهم هادو، وسي لو ليان ديال الكاميرا جو برو. دونك الكاميرا جو برو كان جاتني كادو، مي غادي نخليكم اوسي لو سيت منين خداوها لي. دونك هكا نبارطاجي معكم وغنخليكم هنايا اوسي لا فيديو القديمه اللي حطيتها على الكاميرا باش هكا تشوفوا الانبوكسينغ ديال الكاميرا هي الاولى عاد ننتقلوا لي زاكسيسوار. الوغ بالنسبه لو ساك فهو كيجي على هاد الطريقه هادي، بحال اون بتيت فاليز اللي تقدروا تدوها معكم ملي تكونوا مسافرين، من تبغيو تصوروا دونك تاخذوا كاع لي زاكسيسوار ديالكم. دونك غادي نفتحها معكم. دونك فوالا لي زاكسيسوار كاملين. الو غادي نوري لكم اي حاجه في هذا لو ساك، غادي نوريه لكم كاملين. هادو هما لي زاكسيسوار، وكما كتشوفوا هنايا فهذا واحد لو ميساج من عند لو فوندور اللي خديت منه. دونك كيقول لك زعما كاين الا عجبوك الحوايج دير يعني الفيدباك ديالك في لو سيت. دونك هذا هو، وكيصيفط معاه زعما واحد لو بتي جيست باش تمسح به لي زاكسيسوار ديال الكاميرا، وفيه لو لوغو ديال سميت لو فوندور اللي خديت من عنده. وكيعطي معاه اوسي دونك هادو اللي بحال اللي كيساعدوك باش تلصق به لي سيبور. هنا هذا باش دونك هذا ديال النيطوايون ديال لي زاكسيسوار.
دونك هذا وهذا لو بتي غيفت لو بتي كادو، يعني غير باش ترد على لو فيدباك ديال لو فوندور. ودابا غادي نكتشفوا لي زاكسيسوار اللي كاينين هنايا كاملين، و بيان سور غادي نعطيكم عليهم دي انفورماسيون لمن يصلاحوا. دونك هادشي كامل غادي تكتشفوه معايا في لا فيديو. الوغ اول اكسسوار هو هاد لو ساك اللي كتشوفوه. دونك هذا داخل من ضمن لي زاكسيسوار ديال الكاميرا جو برو اللي يعاونك انك تجمع جميع الحوايج اولا جميع لي زاكسيسوار اللي غادي تحتاجهم فاش تكون خارج، فاش تكون مسافر. دونك هذا هو لو بروميير اكسسوار. لو دوزيام اكسسوار هو هاد لو بواني. هاد لو بواني هذا والسنطه ديالو بيان سور هاد اللي كيفيكسي ليه. دونك هذا كيعاون انك فاش تكون تصور في البحر في الماء، باغ اكزومبل الا زلقات لك الكاميرا، دونك هذا كيعاونها انها تبقى بحال نقولوا تطفو على السطح ديال الماء اولا السطح ديال البحر. دونك هذا كيعاون فاش تكون تصور في الماء. لو دوزيام اكسسوار اللي غادي نوري لكم هو هاد لا بوشيت هذه. دونك هاد لا بوشيت هذه دونك باش تحمي الكاميرا ديالك فاش تكون محتاجه الكاميرا بين تديها معك. دونك كتجي لهاد الطريقه هذه، هنا كدير الكاميرا ولا كدير شي اكسسوار الا احتاجيتو، كتجي على هاد الشكل هذا. الوغ اي اكسسوار وريت لكم غادي نحطو ابار باش هكا ما نتلفش. هنايا هاد دونك هاد لاكسسوار عاوده هذا بحال نقولوا ان سيبور ولا اون فيست، كيجي على هذا الشكل هذا تلصق الكاميرا وهنايا كتلبسو. غادي نوريه لكم في اون فوتو ولا في كابتور كي كيجي داير. دونك هذا ان سيبور كتلبسو وكديروا الكاميرا هكا، كيعاونكم انكم من باغ اكزومبل ملي تكونوا تصوروا هذاك المشاهد كيحط راسو في بلاصتكم، يعني بحال كيحس راسو هو اللي راه يتمشى وكيصور. الوغ شنو عندي هنايا اخر؟ دونك عندي هاد نحلو لكم نوريه لكم. الوغ هاد اون بتيت بياس اللي كتعاونكم انكم تحلوا لي بياس ديال الكاميرا، حيت كيكونوا شويه يعني هما فيكس بزاف كيكونوا صعاب باش انك تحلهم. دونك هذه كتعاونك باش انك تحل هذوك لي بياس اللي لاصقين في الكاميرا. الوغ بالنسبه لهاد لو سيبور هذا الشكل ديالو باين حيت هنا كيلصق. دونك هذا لو سيبور ديال لا فواتور، كتلصق فيها فواتور الا كنتي تصور في اللوطو ديالك الكاميرا. دونك هذا سي ان سيبور بور لا فواتور، كيجي لهذا الشكل هذا ومن كيلصق بهذه. وبيان سور كاين هنايا واحد غادي نوريه لكم هادو بلا ما نجبدهم. دونك بحال هذا بحال هادو وهذا. دونك هادو دي بياس اللي يلصقوا في هاد لي زاكسيسوار اللي انا كنوري لكم. دونك بحال هذا. الوغ هادو دي بياس كيصيفطوا لكم مع هاد لي زاكسيسوار كاملين كما كيقولوا اضافيين باش تقدروا تحتاجوهم مع لي زاكسيسوار باش تفيكسيو الكاميرا ديالكم. الوغ باقي لي عاد هنايا واحد دو بياس هاد الجهه هادي. الوغ بغيت نوري لكم هاد لا بياس هادي. دونك هادي باش كتلصق الكاميرا. دونك هذا بحال باش يعاونك باش تهز بحال نقولوا خاط كيلصق هنايا. غادي نوريكم لا فوتو هذا من كيصلح. دونك بحال كتقولوا كيبروتيجي الكاميرا باش ما باش الا زلقات ليكم ولا شي حاجه. دونك كتقدروا تشدوها بهذه. غادي نوريها لكم في التصوير كي كيجي داير الشكل ديال هذا لو سيبور. وهنايا عارفين بيان سور واحد لا بتيت بوشيت الا بغيتو تجمعوا فيها لي زاكسيسوار ولا اون بوشيت نوار ديال هذا الشكل هذا، وهو لو تيسو ديالها. الوغ بالنسبه لهاد لو كوتي هذا لي زاكسيسوار كملناهم.
وكما قلت لكم الوغ هادو غير دي بتي بياس بور يعني فيكسي لي زاكسيسوار، ما يحتاجش انني نجبدهم، غادي ندور لكم هنايا. ودابا غادي نمشيو لهاد لو كوتي هذا اللي فيه فريمون دي بياس زوينين وبزاف. الوغ اول حاجه هي هاد السمطه هادي، الوغ كما كتشوفوا هاد السمطه هادي فهي كتجي على يدين هنايا. وهذا لو رول ديالها بالنسبه لي كاميرا جو برو تاليين فهم عندهم دي تيليكوموند. انا مالوغوزمون ما عنديش في الكاميرا جو برو 7، دونك دي تيليكوموند كديرهم في المعصم ديالكم ولا في يديكم، وكيعاونوكم انكم تجريو شنو كيوقع في الكاميرا ديالكم من خلال ديك التيليكوموند. ودونك هاد السمطه هادي كتعاون في انك تلصق هنايا التيليكوموند وتجري لا كاميرا ديالك عن بعد. وكما قلت لكم هاد لي زاكسيسوار هادو كيصلحوا الكاميرا جو برو يعني 5 7 8، يعني كاع لي تيب ديال الكاميرا كيصلحوا لهم هاد لو تيب دي زاكسيسوار. الوغ بالنسبه لهاد لي زاكسيسوار فهما دي زيتوكولون. الوغ كيلصقوا باغ اكزومبل تقدروهم في لو بيرو، في لا فواتور، في اي بلاصه بغيتو تحطوا فيها الكاميرا، كيكونوا بحال ان سيبور اللي كيشد الكاميرا ديالكم. وهنا عاطين بزاف، عاطين ان بوبري 1 2 3 4 يمكن 8، دونك كيجيو على هذا الشكل هذا. شنو عندنا اخر؟ دونك عندنا هنايا دونك هاد الميني ترايبود اللي فريمون زوين. هنا كتلصق الكاميرا ديالك بيان سور، هنا كتقدر تلعب بالعبار اللي باغي بيه نتايا، و فريمون سي دو لا كاليتي. كتقدر دير بحال هكا، يعني دير العبار اللي عجبك نتايا. وكيجي على هذا الشكل. شنو عندنا اخر؟ دونك عندنا هاد لو سيبور بور لو كاسك. دونك بالنسبه للناس اللي كيديروا دونك اللي كيكونوا سايقين لا موتو ديالهم وكيديروا الكاسك، اولا كنتو في اون افونتور باغ اكزومبل تكونوا دايرين لا تيروليين ولا ديروا شي يعني نيمبورط كيل افونتور اللي تحتاجوا فيها الكاسك. دونك هذا تقدروا تعلقوه في لو كاسك ديالكم، وهنايا تحطوا لا كاميرا وتصوروا، وما تكونوش مضطرين انكم تشدوا الكاميرا بيديكم. وفوالا لو سيبور كيجي لهاد الطريقه هذه. الوغ شنو عندي اخر؟ دونك عندي هاد لو سيبور هذا، جو بونس فيه دو بياس، فيه هاد لا بياس هادي وفيه هادي. الوغ هادو كتحتاجوهم باغ اكزومبل باش تكونوا دايرين سيلفي، ولا تكونوا تصوروا بالكاميرا ديالكم وتكونوا حاطينها في واحد السيلفي، وهذه كتلصقوها في السيلفي ديالكم. وهنا كيجي لو بورطابل كتحطوه هنايا. الوغ كيما قلت لكم هنايا السيلفي هذه كتلصقوها في السيلفي ديالكم، هنا كتحطوا لو بورطابل باش او ميم طون كتكونوا دايرين لايف ما بين الكاميرا ديالكم والبورطابل. دونك وهكا تبارطاجيوه مع المشاهدين ديالكم، اولا تكونوا دايرين شي لايف في لي سوسيو ميديا، في لي سوشيال ميديا. دونك كتحطوا هنا التليفون ديالكم وكتصوروهم الكاميرا جو برو، كتصورهم داكشي اون لايف. لو فريمون كاينين دي زاكسيسوار بزاف. هاد الاكسسوار هذا سي ان سيبور بور لو ساكادو. دونك بهذه كتديروا في الساكادو ديالك، كتلصقوا في لو ساكادو وكتمشى دونك نورمال. هذا كيلعب لو رول ديال ان بوبري ديال ديك لا فيست او لو سيبور ديال لا فيست اللي وريت لكم في الاول، مي هذا كيلصق في لي ساكادو اولا في لي ساك. دونك كيجي على هذا الشكل، وغادي نوري لكم لي فوتو سي في لا فيديو. الوغ شنو ندير هنايا اخر؟ دونك هذا سي ان سيبور بور لي مان. دونك حتى هو كديرو هنايا في يديك، كتقدر تكون ملي تكون سايق اولا تكون تمشى الا بغيت ديرو هذا في يديك وتلصق الكاميرا.
دونك كتجيك طريقه اسهل باش انك ما تبقاش هزو باليدين، يعني ما تبقاش هز الكاميرا بيديك. شنو عندنا اخر؟ دونك عندنا هاد لو سيبور، دونك سي كوا الوغ كنت ديجا وريت لكم داك لو سيبور ديال الكاسك. دونك هذا ما تحتاجش الكاسك ديرو فوق راسك، دونك هذا هو بداتو كتركبو فوق راسك كامل، يعني ماشي ضروري انك دير ان كاسك باش تحطو فوق منه، هذا كديرو غير في راسك. غادي نوريكم لا فوتو ديالو كي كيجي داير، وشوفوا هنا كي كيكون من الداخل باش ما يوجعكش يعني الراس ديالك، كيجي لهذا الشكل. وهنا بيان سور كدير الكاميرا. الوغ شنو باقي لنا اخر؟ دونك هادو جو بونس بلا ما نزيدهم غادي يكونوا باينين لكم ولا غادي نوريهم لكم في لا فوتو. دونك هذا سي ان سيبور بور لو فيلو، يعني فاش كتكونوا سايقين لو فيلو ديالكم هذا كيصلح باش انكم تحلقوه فيه وديروا فيه لا كاميرا وتمشاو بلا ما تشدوه بيديكم حتى هو. دونك شنو باقي لنا اخر؟ دونك باقي لنا هاد لي دي اكسسوار طواله. دونك هادي هادي باينه شنو هادي، دونك سيلفي. دونك كتجي على هاد الشكل هذا، منها كتخرج سيلفي بيان سور كامل. وهنايا كما كتشوفوا فيها واحد لو ترو اللي غادي نوريكم شنو من يصلح. دونك هذا وهاد الاكسسوار متكاملين مع بعضياتهم. دونك هاد الاكسسوار هذا كما نقولوا سيت اون باز ديال السيلفي. كما كتشوفوا هنايا كتقدروا ديروا هذه هنايا، وكتكون لا باز ديال السيلفي ديالكم. وبيان سور كتحكموا في لابار اللي بغيتو نتوما، وكتصلح ميم لي زوطر اكسسوار هادي. المهم هاد الاكسسوار التالي هذا سي اون باز ديال لي زاكسسوار كاملين باش انك تتحكم في الطول اللي باغي الكاميرا ديالك تبان فيه. وهكا نكون ساليت لي زاكسسوار كاملين، وكما قلت لكم هادو دي سيبور اللي كيعاونوكم باش تفيكسيو لي زاكسسوار اللي وريت لكم. وهكا كنكون وصلنا للنهايه ديال لا فيديو. جيسبر يكونوا لي زانفورماسيون ديال لي زاكسسوار اللي بارطاجيت معكم في هاد لا فيديو يكونوا وصلوا لكم، و جيسبر هاد لا فيديو تكون نالت الاعجاب ديالكم. كنشكر الناس اللي دخلوا القناه، الناس الجداد اللي دخلوا القناه ديالي، والقدام فانا كنقول لكم دائما شكرا على الوفاء ديالكم. كنتمنى ان هاد لا فيديو تنال الاعجاب ديالكم، وإلا عندكم دي كيسيون او لا اي حاجه بغيتو تسولوني فيها خليوها لي كومونتير، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو واحد اخرى.